هنتعلم كيفية رسم الخط الخارجي بنسب صحيحة. فهنبدأ برسم الخط الخارجي للكرة دون استخدام الأدوات الهندسية، ورسم فوهات وأسطح العناصر الدائرية. كما سنرسم الخط الخارجي لتكوين هندسي بسيط، ورسم الخط الخارجي بنسب صحيحة لتكوين هندسي مركب. أهلا بكم في وفيق طه استوديو. أول خطوة هنتعلمها هي كيفية رسم الخط الخارجي للكرة دون استخدام الأدوات الهندسية. فهنبدأ برسم مربع متساوي الأضلاع بشكل تقريبي دون استخدام المسطرة. ونوصل الزوايا ببعض، وبعدين ننصف أضلاع المربع. ونبدأ نحدد حدود الدائرة بخطوط مستقيمة. وبعدين نرسم الدائرة بأكثر من خط للوصول إلى الشكل المظبوط. وبأستيكة الفحم نمسح الخطوط الزائدة، وبقلم غامق نحدد الخطوط النهائية. هنبدأ بعدين كيفية رسم فوهات وأسطح العناصر الدائرية. فهنرسم في البداية خط مستقيم بحيث ينصف الشكل. ولرسم السطح نحدد مسافتين متساويتين على جانبي الخط المستقيم، ثم نوصلهم بعد ذلك ببعض.
وهنكرر نفس الأسلوب على باقي الشكل. أول تكوين هنتعلم نرسمه هو تكوين هندسي بسيط، وأي تكوين بيكون مقسم إلى 3 مساحات أساسية. المساحة الأولى خاصة بالخلفية، والمساحة الثانية خاصة بالعناصر، والمساحة الثالثة خاصة بالأرضية. علشان كده أول خطوة للرسم بنقسم مساحة الورقة ل3 مساحات أساسية. وبعدين بننصف المساحة بخط مستقيم لضبط موقع الرسم في المنتصف، وهنعتمد على الخطوط المستقيمة في رسم أي تكوين. هنحدد بداية العنصر وخط النهاية، وبخط مستقيم أبدأ في رسم جانبي الشكل. وبعد ذلك نحدد مساحة الدائرة برسم مربع. وأيضا تحديد مساحة رسم المكعب، وهنرسم الدائرة بنفس الطريقة. هننصف أضلاع المربع ونوصل الزوايا ببعض، ثم تحديد حدود الدائرة بخطوط مستقيمة. ونرسم الدائرة بأكثر من خط للوصول إلى الشكل النهائي. ونحدد أضلاع المكعب بخطوط مستقيمة. ومن الملاحظ أن جميع أضلاع المكعب المتقابلة متوازية. ونحدد الخط الخارجي للشكل المخروطي. ونحدد مدى اتساع السطح الدائري، وبعدين نوصل الخطوط مع بعض بشكل بيضاوي. ونحدد خط الأرض،
ونرسم ظلال العناصر الساقطة على الأرض. وبأستيكة الفحم نمسح الخطوط الزائدة وبعدين نؤكد على الخطوط الأساسية بقلم غامق. وبكده نكون رسمنا أول تكوين هندسي معانا، وهنبدأ في رسم التكوين التاني، واللي بيكون مقسم أيضا إلى 3 مساحات أساسية. المساحة الأولى خاصة بالخلفية، والمساحة الثانية خاصة بالعناصر، والمساحة الثالثة خاصة بالأرضية. وبناء على ذلك بنقسم الورقة إلى 3 مساحات متساوية، وبعدين بننصفها بخط مستقيم، وهنحدد بداية ونهاية الشكل المخروطي بخط مستقيم، ونوصل بعدين جانبي الشكل، وهنحدد مساحة الكرة الكبيرة، وبعدين مساحة المكعب. ورسم مربع أعلى المكعب لرسم الكرة الصغرى. ونرسم الدائرة بنفس الطريقة السابقة. كما سنرسم أيضا الدائرة الصغرى بنفس الطريقة. وهنحدد خط الأرض خلف العناصر، وبعدين نرسم ظل العناصر الساقط على الأرض.
وبأستيكة الفحم نمسح الخطوط الزائدة وبعدين نحدد الخطوط الأساسية بقلم غامق. وبكده نكون رسمنا التكوين التاني، وهنرسم بعدين التكوين التالت والأخير، واللي بيكون مقسم إلى 3 مساحات أساسية. المساحة الأولى للخلفية، والمساحة الثانية للعناصر، والمساحة الثالثة للأرضية. وبنفس الطريقة سنقسم مساحة الورقة إلى 3 مساحات متساوية، ثم نقسمها بعد ذلك بخط مستقيم، ونحدد بداية ونهاية الشكل المخروطي، ونوصل بعدين جانبي الشكل، ونحدد مساحة المكعب مع وضع اعتبار أن جميع الخطوط المتقابلة متوازية. ونحدد مساحة المكعب الصغير، وطبعا مع وضع اعتبار أن جميع الخطوط المتقابلة متوازية. ونحدد مساحة مربع لرسم الكرة الصغرى، وهنرسمها بنفس الطريقة التي وضحتها في بداية الفيديو. وبعدين نحدد مساحة مربع لرسم الكرة الكبرى، وهنرسم الكرة بنفس الطريقة. ونحدد خط الأرض خلف العناصر، وبأستيكة الفحم نمسح الخطوط الزائدة.
ثم بعد ذلك نحدد الخطوط الأساسية بقلم غامق. ونحدد شكل ظل العناصر الساقط على الأرض. وبكده نكون اتعلمنا رسم الخط الخارجي للكرة، ورسم الخط الخارجي للفوهات والأسطح الدائرية، ورسم الخط الخارجي بنسب صحيحة لتكوين هندسي بسيط، وصولا إلى رسم الخط الخارجي لتكوين هندسي مركب. وفي النهاية جميع الصور والعناصر المستخدمة في تعلم الرسم موجودة في لينك أسفل الفيديو، تقدروا تحملوها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.